انا شفت احد الناجين يسولف، يقول من جابونا يقتلونا بعض النساء بالقرى المجاورة يهلهلن. تصور. فقلت اذا تسلم شباب بعمر الورود لا عندهم سلاح ولا وسيلة، ويظل قدام عينك دمهم يسيل، عد حكاية وين شيخ القبيلة؟ بعد لا تقول شيخ وتلبس عقال، العقل ما تلوق للسلم دخيله. يا شيخ الهلهلت من ذبحه الضيف، قلها تأدب وصير ثقيلة، علمها الشرف بس وين تلقاه، صفة مثل المهمة المستحيلة. اذا لفك بشيله وحرمه سميك، اغتال الستر واظلم الشيله. ونساء آمر لتزعل، واخت مروان امية الطاهرة الشيخه الاصيلة، امية الما رضت يلمسها شفعار، لذلك فضلت تلمسها شيله. 1700 حساب وكتاب، ناخذهم ومربعهم قليله. 1700 بيت منكوب، ذنبهم حب علي وجاي اشتكيله. ذنبهم يا علي شي مشوا لحسين وبكت نسوانهم ويا العقيلة. نفذ بير الصبر والحكمة والعيب، انا ويا العقل مو صاحب طويلة. ابو المغدور وامه شلون ينسون، اطفت شمعة حياته ينام ليلة. ثار سبايكر حتى الطفل صاح، طفل ويريد شا غير اشتري له. وحق دم الحسين وعين عباس، وحق العبرة والدمعه الثقيلة. الغفا بحضان داعش قلة ساعات، اجيت اليوم احط راسه بشليله، اجيت اليوم احط راسه بشليله. هذا سيدنا. سلامك. رسالة سيدنا. الله يسلمك.